حملة أبشري حوران بعد ما جمعت 36 مليون دولار، اللهم زيد وبارك. فكنت عم أقول قد ايه حلوة الحياة لو في حملة مثلا أبشر يا زين، شي رفيق مثلا يشوفك زعلان يقول لك والله ما أبي أشوفك زعلان، انطول اكزس. أنا عندي رفقات كل يوم بيسرقوا لي القداحة، وبس ما اشتري قداحة جديدة قال بيزعلوا بياخذ على خاطره مني كمان. من وين بدي أبشر وحوالي هيك رفقات؟ المهم أبشري حمص جمع 13 مليون دولار، أبشري حوران جمع 36 مليون دولار. الناس قالت إنه أبشري يا شام بقى من المتوقع إنه يقدر يجمع أكثر من 40 دعوة مستجابة. ليش البعزقة سيد راسي؟ طبعا تجار من كل المحافظات ما قصروا، ولكن يا جماعة السؤال اللي بيطرح نفسه بقوة، تجار الساحل ما شاء الله يلموا مصاري ما بتاكل النيران، انتم مو شايفين الفقر الموجود بالساحل عند اهلكم وناسكم؟ اين انتم؟ الو، عم تسمعونا؟ ولا انتم بتشوفوا وجع الناس وفقرهم مادة تجارية؟ كونوا انتم من يوم يومكم تجار يعني، والتاجر بيبيع وبيشتري.